موسم السوبر بالانتظار، ومع الكاس السوبر رح يبدا المشوار. العهد بطل لبنان ووصيف الانصار بأولى المواجهات القوية على أول ألعاب الموسم، الأحد 4 بعد الظهر، مباشرة من ملعب صيدا البلدي وحصريا على ال MTV.